بغيتي يصدق لك شي طاجين ديال بكري بنين، خاصك ترد البال للاصل ديالو. قبل ما يوصل اللحم عندك كيدوز من بزاف ديال المراحل. عند مرجان ومع filière M كنتبعوا جميع هاد المراحل، وهنا فين كاين الفرق. مرجان كيوفر لكم لحم بكري واقفين عليه من الفيرما حتى لبين يديكم. كنهضروا على لحم filière M. Filière M ماشي اي marque. اللي تلقى هاد العلامة في اللحم عرف باللي سلالة مختاره بعناية باش الجودة تكون مضمونه. التربية ديال المواشي كتحترم جميع معايير السلامة والجودة. الفيرمات اللي فيهم مواشي متبعين معاهم جميع المراحل، تيوفروا الراحة للعجل، مساحة كبيرة وماكله طبيعية. من بعد المرحلة ديال الذبح كتم في مجازر مرخصة من طرف l'ONSSA تحت المراقبة ديال الاطباء بيطريين. من بعد هذه المرحلة اللحم كيتقطع مع احترام سلسلة التبريد وكيوصل في كاميونات كيحترموا شروط النظافة والبروده. وهنا كنوفروا لكم اللي تشهيتو، brochettes، كفته، morceaux ديال اللحم بلا عظم وبلا عظم و les saucisses. جميع هاد المراحل مرجان كتخدمهم مع ناس مختصين ولاد البلاد، كيعطيو الجهد ديالهم باش يوصلوا لكم اللحم بالطراوه وجوده عالية ومذاق يا سلام. وزيد عليها كتستافدوا من 10% cash back في بطاقتكم مرجان. ايوا اش كتسناو؟ مرحبا بكم عند مرجان، وما تنساوش تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي باش تعرفوا اكثر على منتوجات بلادنا. تهلاو.